بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار ما شاء الله ما شاء الله واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. ما شاء الله ما شاء الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. ما شاء الله. بارك الله فيك بارك الله فيك. الذين يذكرون الله قياما ما شاء الله ما شاء الله. وقعودا ما شاء الله. وعلى جنوبهم. ما شاء الله ما شاء الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما. ما شاء الله. أحسنت يا شيخ. بارك الله فيك بارك الله فيك. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ما شاء الله ما شاء الله. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ما شاء الله